بسم الله الرحمن الرحيم. احنا النهارده هنتكلم على عطل شائع بيحصل في الغسالات الاوتوماتيك. الموديل بتاع العطل اللي انا هتكلم فيه دوت هو الايديال زانوسي ال 18 بروجرام المشهورة. العطل هو ان انت الغسالة وهي شغالة بتقف، وبعدين لما تروح على التايمر اللي هو البكرة اللي انت بتحركها بتديها زقة او تكة تشتغل تاني. فطبعا العطل دوت بيبقى رقم واحد. السبب رقم واحد فيه هو التايمر اللي هي البكرة دي. انت لما بتفك الغطا بتاع الغسالة وبتوصل للبكرة من ورا بيطلع لك الجزء اللي واضح في الفيديو ده. تمام. البكرة بتبقى راكبة في المكان دوت. تمام. بيبقى دوت اللي ايه الراس اللي بيركب فيها البكرة، وبيبقى الجسم ده هو ده التايمر. بيبقى محطوط كده. لما تيجي تبص عليه من تحت بالمنظر دوت بتلاقي مجموعة ريش زي ما انت شايف كده، ريش نحاس بيركب فيها. عد معايا: 1 2 3 4 5 فيش. الفيش دي مميزة بالألوان اللي حضرتك شايفها دي، اللي هي بالترتيب من الأول: أبيض، اسود، احمر، اخضر، اصفر. ده لون الفيش، بيتحط كده عشان ما يحصلش اي لخبطة في الالوان. تمام. احنا النهارده هنعمل ايه؟ النهارده هنبص على التايمر ده. اول حاجة طبعا لما بيحصل لك المشكلة ديت بتعرف ان هو رقم واحد بيبقى مشكلة تايمر. خاصة يعني انا الغسالة اللي انا فكيت منها ديت هي بقالها 7 سنين شغالة. ف7 سنين التايمر بيحصل فيه طبعا مشاكل. احنا هنبص عليها دلوقتي وهنعرف الموضوع ايه بالظبط. للأسف النوع ده من التايمرز نوع جديد. انا عشان فاكك المسامير بتاعته بتاعت التثبيت ادي 1 2 3 4. الأربعة دول متبرشمين، فمعنى كده ان انت مش هينفع تفك وتصلح وتركب تاني. فللأسف اللي بيحصل ان لما التايمر بيبوظ بترميه وبتجيب تايمر تاني. التايمر انا شاريه النهارده ب 520 جنيه. انت طبعا بتشتريه، واللي بتعمله ان انت بتفك الفيش بنفس الترتيب وبتجيب الجديد نفس العدد. تبص على الريش وتبص على العدد دوت ان هو يكون مظبوط 100%، ويكون مظبوط البكرة تمام بنفس الشكل بتاعه دوت عشان ما يحصلش اي لخبطة. وبتروح بتفك الفيش، بتركبها بنفس ترتيبها ونفس وضعها. تمام. وهنا انا عايز اوريكم برضو، لو انت خدت بصيت معايا هتلاقي هنا في يعني شبه حرق. طبعا لما نفتح، بصيت على الريشة دي مش مظبوطة خالص. طبعا لما نفتح التايمر ده من جوه هنبص عليه هنعرف المشكلة دي كانت ايه بالظبط. ببساطة كده مبدئيا اول ما ابص بلاقي هنا دوت هو عبارة عن موتور صغير جدا بيشتغل. هتيجي تبص على الداتا بتاعته هنا. ايوه، الداتا بتاعته هنا هتلاقي ان هو 220 240 فولت 50 60 هرتز. يعني معنى كده ان الموتور ده بيشتغل بالكهرباء بتاعت البيت العادية ال 220 فولت. وهتلاقي اغلب مكونات الغسالة بيشتغل على ال 220 فولت عشان يقللوا من استخدام اللوحات الكهربية والقطع الإلكترونية عشان ما يحصلش أي مشاكل. تعرف الغسالات كلها مية. دي في الغسالات القديمة شوية، إنما الغسالات الجديدة الديجيتال بتبقى كلها إلكترونيكس. فهتلاقي، أنا متوقع إنك هتلاقي فيها فولتات كتيرة جدا، بخلاف النوع دوت من الغسالات والقطع الإلكترونية. تمام. طيب، هو التايمر طبعا ببساطة لما انت بتحط الفيش دي عبارة عن كل واحدة من دول بتاخد سيجنال. السيجنالز ديت منها اللي بيروح للحلة، منها اللي بيروح للموتور، منها اللي بيروح للباب او بياخد فيدباك من الباب، منها اللي بيروح للدرج، منها اللي بيروح للطرمبة. وطبعا الدخل بتاع الكهرباء بيدخل برضو من خلالها. فده بشكل مبسط الشكل بالنسبة للفيش. بالنسبة للتايمر ده موتور عبارة عن تايمر بيشتغل طبعا بالتايم، وهو ده اللي بيبدأ انه يحرك لك البكرة دي اوتوماتيك. انت بتست البكرة على البروجرام اللي انت عايزه، والبكرة دي بعد كده بتبدأ تتحرك اوتوماتيك بناء على التايم اللي بيجي من الموتور ده. طيب احنا ممكن نفتح الموتور طبعا
ونبص عليه. انا اجتهدت وفكيت الاربعة دول، الاربع برشامات دول، تمام، عشان اقدر ان انا افك لكم الحاجة ان هي تبقى نقدر نبص جواها، تمام. فهنا دي مفكوكة اوريدي، فانا كل اللي هعمله ان انا هبدأ بس ايوه للعلم برضو انا لما جيت افكها فكيتها ببنسة عادية خالص. فده ادي اول وش اهو، بيبان معايا طبعا الشكل، تمام. معنى هذا الكلام ان انا بلف البكرة دي، شايف حضرتك اللفات ديت، هنا بتلاقي ان كل دي البكرة الاساسية. خليني اطلعها لكم تشوفوها. تمام، ده شكلها من جوه. البكرة ديت لما بتلف زي ما حضراتكم شايفين الوشوش دي كلها، كل وش منهم على فيشة من الفيش ديت، بيبدأ يحرك من جوه مع اللف، بيبدأ يحرك الكونتاكت ده، بيحصل كونتاكت وبيحصل توصيل بناء على هذا الكلام. طبعا بتلف بالشكل ده. فادي البكرة الأساسية احنا طلعناها اهي، تمام. كل رينج من دول زي ما احنا قلنا بيبقى راكب على بكرة، وبيبدأ يحرك الكونتاكت ده، كونتاكتس اللي زي دي حضرتك شايف كده بيبدأ يوصل ويشيل بناء على التايم. دي الفكرة ببساطة. انا فكيته خالص اهو، فكيته خالص. بكرة تانية بتبقى موجودة برضه في الخلف، وبيبقى الكلام ده كله واصل بالموتور ده. زي ما قلنا الموتور ده بيشتغل 220 فولت. طيب انا حبيت برضو ان انا افك قصادكم حاجه زي كده. طبعا دي انا هجمعها تاني، انما انا حبيت اوريكم حاجه اكتشفتها بعد ما طلعت، وهي لو بصيت معايا ركزت في الكونتاكت ده، اسف الاضاءه هحاول ان انا اظبطها شويه. ان انا اعلي الاضاءه شويه برضو. تمام. طيب هنا الكونتاكت زي ما حضراتكم شايفين، كونتاكت غامق جدا من جوه. الكونتاكت ده اللي هو ده، بص لما اعمل كده بيظهر معايا. شايف حضراتكم؟ فطبعا دوت ناتج عن شرز من الاستخدام الزائد، تمام. وانا اظن ان هو دوت السبب في المشكله اللي حصلت في التايمر نفسه. فانا حبيت اشارك معاكم الموضوع دوت بحيث ان ممكن اي حد يستفاد. يعني بص حاجه زي كده برضو، شايف الكونتاكت اللون الاسود هنا عامل ازاي. انا اظن ان دي المشكله، لكن زي ما انا قلت برضو ان لو حصل مشكله في التايمر، فانت كل اللي بتعمله ان انت بترمي التايمر دوت او بتنحيه جانبا، وبتجيب تايمر جديد وبتركبه. انا اللي عملته ان انا بعد ما حليت التايمر دوت وجبت التايمر جديد ب 520 جنيه ركبته، اشتغلت الغسالة كويس. واتمنى يكون الفيديو مفيد، وشكرا لكم.